السلام عليكم. نكملوا ان شاء الله الدرس ديالنا في لي ماشين ا كورون كونتيني. بالنسبه لوبجيكتيف ديال هاد لا سيونس غادي نشوفوا لو بيلون دو بويسونس دون ماشين ا اكسيتاسيون شانت. اللي كيميز لو مود ديكسيتاسيون شانت وهو ان لونرولمون انديكتور اي اندوي كيكونوا برونشي اون باراليل، بمعنى ان نفس لا طونسيون اللي غادي تكون ابليكي او بورن ديال لاندوي هي نفسها اللي غادي تكون ابليكي او بورن ديال لانديكتور. دونك غادي يكون عندي لا طونسيون ديكسيتاسيون او بورن ديال لانديكتور ايغال لا طونسيون يو او بورن ديال لاندوي. سي بون. دونك نبداو بالنسبه للفونكسيونمون موتور، سيتادير غادي ناليمونتيو بار اون طونسيون لا ماشين ديالنا، سيتادير غادي نعطيو واحد لا بويسونس الكتريك. لا ماشين غادي تابسوربي ان كورون اللي غادي نسميه اي ا، لو كورون ابسوربي. اتونسيون، هاد لو كورون ابسوربي ماشي هو لو كورون داندوي. لو كورون داندوي هو هذا اللي كيترافيرسي لاندوي لو روتور، هذا هو لو كورون داندوي. دونك لو كورون ابسوربي غادي يتقسم سولون لا لوا دي نو، لو كورون ديال لاندوي بلس لو كورون ديال ليكسيتاسيون اي. سي بون. لو كورون ابسوربي ايغال لو كورون داندوي بلس لو كورون ديكسيتاسيون. بالنسبه لو دياغرام ديكولمون دي بويسونس ديجا شفناه في ليبيزود نيميرو 4، هضرنا على البيلون دو بويسونس دان موتور ا كورون كونتيني، ولكن خدينا بالاعتبار لو مود ديكسيتاسيون سيباري. دونك شنو كان عندنا؟ كانت عندنا لا بويسونس ابسوربي، بويسونس الكتريك. هاد لا بويسونس الكتريك اللي كيمشي بها كتمشي بها دي بيرت جول. شنو كيبقى ليا؟ كتبقى ليا لا بويسونس الكترومagnétique. دونك لا بويسونس الكترومagnétique كيمشي ليا لي بيرت كوليكتيف. شنو كتبقى لي في الاخر؟ كتبقى لي لا بويسونس اوتيل اللي هي لا بويسونس ميكانيك اللي غادي تعطى لا شارج. دونك بويسونس ميكانيك. دونك حنايا خدامين في الفونكسيونمون موتور. دونك في لونطري هنايا عندي بويسونس الكتريك، في لا سورتي غادي تكون عندي بويسونس ميكانيك. بالنسبه لا بويسونس ميكانيك، لا بويسونس اوتيل شنو كتساوي؟ كتساوي لينا لو كوبل اوتيل. دونك هادي كتساوي لينا لو كوبل اوتيل فوا اوميغا، لا فيتاس دو روتاسيون. بالنسبه لا بويسونس الكترومagnétique، لا بويسونس الكترومagnétique كتساوي لو كوبل الكترومagnétique فوا اوميغا، كتساوي ايضا la force électromotrice E fois le courant d'induit. Attention, le courant d'induit. ماشي le courant absorbé. C'est bon. Donc PC هادو لي بيرت كوليكتيف. بالنسبة لي بيرت جول، دونك هنايا نضيف لي بيرت جول. عندي لي بيرت جول ديال لاندوي اللي هما R I كاري بلس لي بيرت جول ديال لانديكتور اللي هما بوتيت R فوا I E او كاري. دونك هنايا كنهضروا على لي بيرت جول، لي بيرت جول توتال، لي بيرت جول ديال لاندوي وديال لانديكتور. بالنسبه لا بويسونس ابسوربي، الوغ هنايا دونك لا بويسونس ابسوربي هي اللي عندنا بها غرض باش نبينوا واحد مساله مهمه. دونك اللي كنا شفناه في ليبيزود 4 في لو مود ديكسيتاسيون سيباري، وهو ان لا بويسونس ابسوربي شنو كتساوي؟ لا بويسونس ابسوربي كتساوي لا بويسونس اللي غادي ابسوربيها ليا لاندوي بلس لا بويسونس ابسوربي اللي غاتابسوربيها ليا ليكسيتاسيون، سيتادير غادي تكون عندي اليو فوا اي طونسيون لو كورون ديال لاندوي ملتيبلي فوا لا طونسيون اون بور ديال لاندوي زائد لا بويسونس اللي غادي تابسوربيها لينا ليكسيتاسيون اللي غادي تكون هي لا طونسيون تاع ليكسيتاسيون fois le courant ديال l'excitation. Donc fois le courant ديال l'excitation. هنايا قلنا l'excitation شانت كيكون عندي لا طونسيون ديكسيتاسيون هو نفسه لا طونسيون تاع لاندوي، بمعنى ان هاد اي او هذه هي لا طونسيون او. لا طونسيون تاع l'excitation هو نفسه لا طونسيون ديال لاندوي، وبالتالي نقدر نعمل بهاد لا طونسيون او. شنو ترجع لنا؟ بي ا تساوي نعملو ب U fois donc I
plus IE. Le courant ديال l'induit plus le courant d'excitation. شنو كيساوي le courant ديال l'induit plus le courant d'excitation؟ هو le courant IA. دابا هذا هو le courant IA absorbé par la machine. Donc هذا راه هو le courant IA. بمعنى ان donc la puissance absorbée شنو غادي تكون تساوي؟ غادي تساوي لينا U fois IA. Donc هنايا في لو مود ديكسيتاسيون سيباري كنا وقفنا غير لا طونسيون ديال لاندوي فوا لو كورون ديال لاندوي بلس لا طونسيون تاع ليكسيتاسيون فوا لو كورون ديكسيتاسيون. كانت عندي فوا هنايا لا طونسيون ديكسيتاسيون فوا لو كورون ديكسيتاسيون وبحيث كنت في لو مود اكسيتاسيون سيباري دونك لا طونسيون تاع ليكسيتاسيون كان انديبوندون على لا طونسيون ديال لاندوي. دونك كانت لا بويسونس ابسوربي بالنسبه ليكسبريسيون وقفنا هنايا. بالنسبه لو مود ديكسيتاسيون شانت عندي لا طونسيون ديكسيتاسيون اي راه هو نفسه لا طونسيون ديال لاندوي، وبالتالي من عملنا بلا طونسيون تاع لاندوي شنو عطاتني فوا اي بلس اي بلس اي هي اي ا لو كورون ابسوربي، وبالتالي غيترجع لي هنايا لا بويسونس ابسوربي. شنو هي لا بويسونس ابسوربي؟ غادي تكون هي لا طونسيون U اللي alimentée ب fois IA. Tension fois IA fois le courant absorbé. يعني فاش كنحسبوا لا طونسيون U fois IA هاد لا بويسونس هادي ضمنيا راه فيها لا بويسونس اللي غادي ابسوربيها لاندوي بلس لا بويسونس اللي غادي ابسوربيها ليكسيتاسيون. دونك يعني امبليسيتمون غادي يكون عندي فيها هاد لو تيرم هذا راه فيه لا بويسونس اللي ابسوربيها لاندوي بلس لا بويسونس اللي ابسوربيها ليكسيتاسيون. اتونسيون هنايا في لي بير جول ماشي ار اي ا او كاري، ار اي او كاري لو كورون ديال لاندوي، هنايا ار اي او او كاري. سي بون. هنايا في لا بويسونس الكترومagnétique ماشي الاو في الاي ا، الاو في الاي نيفو ديال لاندوي. لو ميم دياغرام اللي كنا شفناه في لو مود ديكسيتاسيون سيباري هو اللي رجعنا خدمنا به، واللي غادي يتبدل هو هاد اوليو باش غادي ندير لابسوربين تاع ليكسيتاسيون ونزيد عليها لابسوربين تاع لاندوي. دونك غادي نديرو غير لا طونسيون اي فوا لو كورون ابسوربي. هادي راه فيها لي دو بويسونس اللي غادي ابسوربيها لاندوي واللي غادي ابسوربيها لانديكتور. سي بون. دونك هذا بالنسبه لو فونكسيونمون موتور. بالنسبه لا دينامو شانت دونك غادي نبدلو لا كونفونسيون تاع الكورون. Donc دائما l'inducteur qui absorbe la puissance électrique بالنسبة au niveau ديال l'induit. Donc on a la machine غادي débiter le courant، غادي débiter ديال le courant. Donc déjà le courant en convention générateur هذا هو le courant I. le courant اللي غادي يدوز لا شارج دونك غادي يكون عنده هذا لو سونس هذا. دونك غادي نسميولو دونك هذا غادي يكون كورون absorbé par la charge. Donc غادي نبرونشي une charge électrique حيت دابا فونكسيونمون دينامو. دونك غادي نعطي واحد لا بويسونس ميكانيك، ديك لا بويسونس ميكانيك غادي تكون كونفيرتا لون بويسونس اللي هي الكتريك. دونك هنايا لو كورون اللي غادي ديبيتيه لا ماشين او نيفو ديال لاندوي غادي واحد اون بورسيون منو غادي تدوز ليكسيتاسيون واللي يبقى غادي يدوز لا شارج اللي غادي نبرونشيوها او بورن ديال لا دينامو ديالنا. Alors بالنسبه لو دياغرام ديكولمون في لو سونس جينيراتريس كنا شفناها في ليبيزود نيميرو 5 على ما نظن. دونك غادي نخلي لكم اللين ديالها في لا ديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو. دونك شنو كنا درنا؟ كانت عندي لا بويسونس ميكانيك، لا بويسونس ابسوربي ميكانيك. الوغ هاد لا بويسونس ابسوربي ميكانيك اولا كيضيعوا منها لي بيرت كوليكتيف. دونك كيمشيو منها لي بيرت كوليكتيف. ابري كتبقى ليا لا بويسونس الكترومagnétique، وملي لا بويسونس الكترومagnétique كيضيعوا منها لي بيرت جول، عاد بقى ليا لا بويسونس اوتيل. الوغ بالنسبه لا بويسونس ابسوربي، بالنسبه لا بويسونس ابسوربي شنو غادي تساوي لينا؟ غادي تساوي لو كوبل موتور
فوا اوميغا. اللي تبع معنا ليبيزود 5 كنا في لو مود اكسيتاسيون سيباري، كنا درنا لا بويسونس ميكانيك اللي كنعطيوها حنايا للروتور، اللي كان اونطرينيو بها الروتور، اللي هي لو كوبل موتور اللي كان اونطرينيو به فوالا فيتيس. زدنا عليها حتى لا بويسونس الكتريك اللي ابسوربيها، اللي غادي ابسوربيها لانديكتور، غادي تابسوربيها ليا ليكسيتاسيون. في الحاله نتاع الدينامو شانت، دينامو شانت هي كتاكسيتي راسها. دونك حنايا يسوفي اننا شنو غادي نديرو، نعطيو غير لا بويسونس ميكانيك. وكنا شرحنا غراس لهذاك لو شون مانيتيك ريمانون ديال لانديكتور كتامورسا لا دينامو شانت. دونك شنو عطينا حنايا او نيفو ديال لونطري، عطينا غير لا بويسونس ميكانيك للروتور، سي بون، ستادير عطينا لو كوبل موتور فوا اوميغا. بالنسبه للبي سي هادو لي بيرت كوليكتيف. بالنسبه للبي او ام هذه لا بويسونس الكترومagnétique، شنو كتساوي لو كوبل الكترومagnétique اللي غادي يكون في هذه الحاله نتاع الدينامو يكون كوبل دو فريناج فوا اوميغا، وهو نفسه الاو فوا الاي، لا فورس الكتروموتريس فوا لو كورون ديال لاندوي. بالنسبه لي بير جول غادي يكونوا لي بير جول ديال لاندوي اللي هما ار اي كاري بلس لي بير جول ديال لانديكتور اللي هما بوتيت ار فوا اي او او كاري. بالنسبه لا بويسونس اوتيل هنايا اتونسيون، بالنسبه لا بويسونس اوتيل كنا شفنا في لو مود ديكسيتاسيون سيباري ان لا بويسونس اوتيل كانت عندي هي لا بويسونس اوتيل بيان سور بويسونس الكتريك، حيت رانا خدامين في الفونكسيونمون دينامو. دونك غادي نخرجوا في اون بويسونس الكتريك اللي غادي نعطيوها لواحد لا شارج اللي هي ان ديبول الكتريك. دونك لا بويسونس اوتيل كنا درنا اليو في الاي. دونك اليو في الاي اتونسيون هذه كانت عندي في لو مود ديكسيتاسيون سيباري لانديبوندون. دابا في لو مود ديكسيتاسيون شانت لا دينامو شانت لو كورون اللي غادي تابسور به لا شارج ماشي هو الاي، حيت هاد لا بويسونس يو فوا اي هي اللي غادي تاليمونتي ليا لا شارج وتاليمونتي ليا حتى لانديكتور. دونك حنايا لا بويسونس اوتيل لا ديفينيسيون ديالها هي لا بويسونس اللي غادي تعطيها لا دينامو، تعطيها الخالصه اللي غادي تعطيها لا شارج. دونك هنايا يو ماشي فوا اي فوا اي ا، دونك فوا اي ا، دونك يو فوا اي ا. سي بون. دونك هذا كان البيلون دو بويسونس ديال لا دينامو شانت. الفيديو الجاي ان شاء الله نشوفوا البيلون دو بويسونس ديال ان موتور ا اكسيتاسيون سيري. دونك غادي نشوفوا لو موتور ا اكسيتاسيون سيري في لا سيونس الجايه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.